السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هوريكم ازاي نعمل الغرزه ديت. غرزه جميله جدا صيفي، جميله جدا ومناسبه في عمل البلوزات والاسكارفات والشالات، وممكن تخش كمان في الجاكيتات البناتي ولبس الاطفال. انا دعاء محمد ودي قناه في عشق كروشيه. لو لسه ما اشتركتوش في القناه فما تنسوش تشتركوا بالضغط على زر السبسكرايب، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والكومنت. عشان اعمل الغرزة دي هستخدم خيط فاشون اللي هو الخيط الستوك القطن، جميل جدا. كنت جايباه من جروب مملكة الخيوط التركي، من جروب سالي للخيوط اللي هي البنوتة سالي للخيوط. تعاملاتها جميلة جدا والخامات بتاعتها نظيفة جدا. وهستخدم معاه ابرة مقاس 3. يلا نبدأ على طول. هحط لكم اللينك بتاع الجروب دوت في صندوق الوصف، بحيث ان انتوا لو حابين تشتروا منها. الحاجة بتاعتها اسعارها حلوة وارخص كتير جدا من الحاجات الستاندرد. عشان نبتدي الغرزة ديت محتاجة مضاعفات الرقم 8 زائد غرزتين. فانا هبتدي هنا هعمل عقدة البداية، وفي العينة دي هعمل مضاعفات الرقم 8 3 مرات، يعني هعمل 24 غرزة زائد غرزتين سلسلة. انا كده عملت 26 غرزة سلسلة. هبتدي هسيب اول غرزتين مش هشتغل فيهم، وهدخل في الغرزة الثالثة هعمل غرزة نص عمود، والغرزة اللي بعديها هدخل فيها اعمل غرزة عمود بلفة. الغرزة على فكرة سهلة جدا. والغرزة اللي بعديها هدخل اعمل عمود بلفتين، بان انا باخد لفتين على الابرة وبدخل في الغرزة اللي بعديها وباخد اول سحبة وتاني سحبة وتالت سحبة. والغرزة اللي بعديها هعمل عمود ب3 لفات، باخد 3 لفات على الابرة وبدخل في الغرزة اللي بعديها هاخد اول سحبة تاني سحبة تالت سحبة ورابع سحبة، وارجع اعيد دول تاني. فهعمل عمود بلفتين في الغرزة اللي بعديها اول سحبة تاني سحبة تالت سحبة، وبعد كده هعمل عمود بلفة في الغرزة اللي بعديها وبعد كده هعمل نص عمود وبعد كده هعمل غرزة حشو. هي دي كده الغرزة بمنتهى البساطة. دي كده شكل اول وحدة في السطر. احنا هنكرر ال8 سطور دول تاني في الجنب دوت تاني. فهنبتدي اخر حاجة احنا كنا عاملينها غرزة حشو، فهنبتدي بغرزة نص عمود وبعد كده عمود بلفة وبعد كده عمود بلفتين في الغرزة اللي بعديها وبعد كده عمود ب3 لفات، بان انا اخد 3 لفات على الابرة وادخل في الغرزة واعمل 4 سحبات للخيط. اول سحبة تاني سحبة تالت سحبة ورابع سحبة، ونرجع تاني نصغر الحجم. فنبتدي نعمل عمود بلفتين تاني عمود بلفة في الغرزة اللي بعديها نص عمود وغرزة حشو. هنقعد نكرر ال8 غرز دولت لنهاية السطر، وهيبقى شكلها بالطريقة ديت. هكملها معاكم اخر مرة بسرعة بحيث ان انتوا تبقوا متذكرينها. اول حاجة نص عمود عمود بلفة عمود بلفتين
عمود ب3 لفات، عمود بلفتين تاني، عمود بلفة، نص عمود، واخر غرزة هتبقى غرزة حشو، دي اخر غرزة في السطر بتاعنا. ودوت كده شكل اول سطر بتاعنا اشتغلناه. هنبتدي السطر اللي بعديه هنرتفع 7 سلاسل، واحنا السطر التاني والتالت اللي جايين دول هما التكرار للسطور الجاية، فهنرتفع 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وهلف الشغل بتاعي، وفي اطول غرزة اللي هي فيها العمود ال3 لفات هدخل فيها واعمل غرزة حشو، وبعد كده هعمل 7 سلاسل تاني، 3 4 5 6 7، وتاني هدخل في العمود اللي هو ال3 لفات اهو، هتلاقيه اطول عمود واللي في النص يعتبر، هندخل فيه ونعمل غرزة حشو. هنستمر بنفس الطريقة لنهاية السطر، 7 سلاسل، 2 3 4 5 6 7، ونخش في العمود اللي هو ال3 لفات نعمل فيه غرزة حشو. اخر السطر هنا هندخل نعمل 3 سلاسل، وهناخد لفتين على الابرة، وفي اخر غرزة خالص بتاعة السلاسل اللي هي رقم 2 دي هندخل فيها وهنعمل عمود بلفتين. اول لفة، تاني لفة، وتالت لفة. كده احنا خلصنا السطر التاني اللي هيبقى فيه التكرار. هنرتفع بعد كده سلسلية واحدة وهنلف الشغل وهنكرر ال8 غرز بتوعنا. هنعمل اول حاجة هنسيب طبعا اول غرزة مش هنشتغل فيها، هنشتغل في تاني غرزة، هنعمل غرزة نص عمود في اول سلسلة، بندخل جوه السلسلة، هندخل هنعمل غرزة نص عمود، هدخل في السلسلة اللي بعديها هعمل غرزة عمود بلفة، بدخل في السلسلة نفسها مش تحت السلسلة، وبعد كده بعمل عمود بلفتين، بدخل في السلسلة اللي بعديها اهو، واعمل العمود بلفتين بتاعي، وبعد كده اعمل عمود ب3 لفات في غرزة الحشو اللي احنا عملناها، بدخل جوه غرزة الحشو وابتدي اسحب الخيط بتاعي، وابتدي بعد كده اعمل غرزة عمود بلفتين في غرزة السلسلة اللي بعديها. خلوا بالكم ان انتوا لازم تشتغلوا في كل غرزة سلسلة من الغرز ديت. بعد كده عمود بلفة واحدة، بعد كده غرزة نص عمود، واخر غرزة غرزة حشو. هكرر معاكم الغرزة لنهاية السطر، بس اعملها بسرعة شوية بحيث ان انتوا تبقوا شايفين نهاية السطر هيبقى شكله ايه. اول حاجة نص عمود، عمود بلفة، عمود بلفتين، عمود ب3 لفات في غرزة الحشو، نرجع تاني عمود بلفتين، عمود بلفة، نص عمود، وغرزة حشو.
اخر مجموعة في اخر السطر هنعمل برضو نفس التكرارات ديت. فابتدي هعمل غرزة نص عمود، وبعد كده عمود بلفة، وبعد كده عمود بلفتين، وبعد كده عمود بثلاث لفات. بيبقى دايما في غرزة الحشو ديت. وبعد كده عمود بلفتين، عمود بلفة، ونص عمود، واخر حاجة غرزة حشو. السطر الجديد اللي هنعمله هيبقى عبارة عن السطر بتاع السلاسل بتاعنا. وده الشكل كده الغرزة بعد ما عملنا سطرين، ودي كده شكل الغرزة بعد ما عملنا مجموعة من السطور. اتمنى تكونوا استفدتم، وزي ما قلت لكم ان هي غرزة سهلة وجميلة جدا. ما تنسوش اللايك والسبسكرايب، واي حد يطبق المشغولات بتاعة القناة هنا وروهاني على جروب الفيسبوك، على جروب في عشق الكروشيه. والسلام عليكم.